لو كان نقول لكم اش باغي يدير غادي تصدموا، تعرفوا بان هذا هو التالي ديالو. بغا سيدي يكري فيلا، كرا هادشي، كرا فيلا ودارها كلها كاميرا، سواء في الحمام، سواء في الطواليت، سواء في الحمام، سواء في بيوت النعاس، سواء. وغيجيب، قال لي بغيت نجيب دوك المشاهير د المغرب ونخليهم كيدابزوا، ندير بيناتهم الفتنة ونخليهم كيدابزوا. وانا قلت له انت شنو قصدي؟ قال لي واش تجي معاهم الحكومه؟ هذا هو السبب ديال المشاكل. بغيتو تعرفوا السبب ديال المشكل ديالي معاه؟ انا غنعطيكم دابا الزبده، نعطيكم. انا صافي، انا ما بقى عندي ما نخسر، راه غنعطيكم كلشي دابا، وانتوما كلشي تسجلوا، حطوا هاد الزمان. ودوك les pages اللي كتبقاو تخلصوا من عند، تبقاو تحلوها له، حطوا مرة واحده، حطوا الحقيقه، حطوا الحقيقة مرة واحده. راه حتى انا كنغلط بحالكم، ولكن شي مرات كنوقف مع الناس اللي كيحتاجوني. قال لي الحكومة واش تجي معاهم؟ راني جبت ام ياقوت، شي وحده كيقولوا لها ام ياقوت، ما عرفتش سميتها. قال لي وكلفتها تجمع لي المشاهير ديال التيك توك كاملين اللي مدابزين في بعضياتهم. وقال لي انت الحكومة تكلفي لي بالمشاهير ديال الانستغرام. قلت له شنو باغي دير انت؟ قال لي باغي نجمعهم في ديك الفيلا، سمعوا الخبث ديالو، وغندير لهم الكاميرات وغنسنيهم على واحد الورقة كي غيوصلوا. bien sûr غيطمعوا ما يعطيهم الفلوس وغيشد لهم لوطيل قبل ما يدخلوا الفيلا وداك الشيء، ويشد لهم الطيارة وداك الشيء. قال لي وغنسنيهم على واحد الورقه. شنو غيدير ليهم؟ ما غيبقاش عندهم حق يبارطاجيو les stories، وغتبقى ديك القناة ديالو هي اللي بحال داك الشكل ديال ستار اكاديمي. وقال لي غنجمع هادوك اللي مدابزين بعضياتهم، قال لي وغنخليهم وغنخلي الناس يشوفوا المغربيات كيفاش كيتعاملوا، كيفاش كيتريشوا، كيفاش كيديروا الشوا. الله ودي، كان داك اللغده ديالو، اقسم بجلاله الرحمن كان اللغده ديالو. انا غنمشي لتونس، وقلت له راني غادية لتونس. قلت له الله ودي انا ويلي وانت تخلي داك الشيء كيدابزو وزعما ما اويلي، لا لا لا، هادشي اللي غدير. انا بعدا قلت له خويا خرجني من هاد الصداع، انا ما نجيب لك انستغراموس، ما نجيب لك. انا خويا انا اصلا ما نمشيش. بغيتي اخويا تصيفط الناس، بغيتي هذيك ديك ام ياقوت اللي غادي تجمع لك ديال التيك توك، تجمع لك ديال الانستغرام، انا لا، خرجني من هذا الموضوع. غير يجمع البنات المشاهير اللي عندها 2 المليون، اللي عندها 3، اللي عندها 1، اللي عندها نص، اللي ويديرهم في ديك الفيلا ويخلي سكتو ويبقى يضحك فينا الجيران. شفتوا الخبيث؟ شفتوا الخبيث شنو قال لي؟ قلت له شنو غتستافد انت من هذا الشيء؟ قال لي انا الاسم ديال الشركة ديالي غادي يتشهر، وغادي نصوب ليهم اللي خصها شي تجميل نصوبوا لها، غندير معاها زوين ونبقى. قال لي نتفرج في ديك المهزله. يلا زيدوا لكم مع عدو الله، زيدوا لكم مع عدو الله. جالس ويخمم، شاف راسو دار حيد الصدر وماتلو الحوت، قال ارا نجيب دوك. ولكن اللي غتمشي عنده غنقول له اللي غادي تعاود نشوفها عنده، انا وياك غنبقى انا وياك ثقة من بعد، لانكم نتوما ما كتحشموش. انا غلطت، انا غلطت، غلطت، ولكن ما نبغيكمش نتوما تغلطوا. نتوما باقيين صغار، المخيره فيكم فيها 25، 22، 23 عام. شنو غيدير لكم؟ علاش كتخافوا منه؟ اش غيدير لكم كاع؟ قول له خويا ما نجيش عندك، يحطك انت في فيلا 24 ساعة على 24 ساعة وانت جالسه، ويدير لك الضغط، وما عرفتي شنو غيوكل لك في ديك الماكله، ولا يدير لكم شي مخدر، ولا يدير لكم شي زمر، وتنوضوا تبقاو تشدوا وطيحوا الرواح وتبقاو تناتفوا وتبقاو ديروا لنا الشو. بقاو شوفوا المغربيات، شوفوا اش هاد الشيء. اليوم خدا الرخصة وتواصل.